ايه رأيكم في الحاجة الخطيرة التحفة الجميلة دي؟ بسكوت بحشوات سهلة وبسيطة عندنا في البيت، وخفيف وبسيط وما اخدش مننا اي وقت. يلا تعالوا ندخل مع بعضينا المطبخ ونشوف مع بعضينا عملنا البسكوت ده ازاي. بقى مع بعضينا دلوقتي البسكوت، نوع من انواع البسكوت حلو قوي وسهل جدا ومفيهوش اي حاجة. عندي هنا 2 بيضة، هحط عليهم نص معلقة من الفانيليا اهي، ظرف واحد من الفانيليا بمقدار نص معلقة. تمام كده، وهنضربها شوية كده اهوت. مكوناتها سهلة جدا جدا وبسيطة وموجودة ان شاء الله عندنا في البيت ومفيش فيها اي حاجة باذن الله. هنضربهم شوية كده، هنفكك على ما البيض يتفكك طبعا، وعلى ما البيض يمتزج شوية. عندي بعد كده هاخد من النوتيلا معلقتين 2 كبار حلوين كده اهي، بدرجة حرارة المطبخ طبعا، مش مسيحاها ولا حاجة. كده معلقة، كده 2. عايزة اقول لكم ان مش هنحط في البسكوت دوت سكر، هنكتفي بالشوكولات اللي هي بتاعت النوتيلا عشان ما يبقاش البسكوت مسكر قوي. تمام، هنحاول ننزل الشوكولات كلها، بحيث ان احنا عارفين ان كل ده من المكونات ومن المقادير بتاعتنا. تمام، ونبدأ بقى نخلطهم كده. احلى حاجة في الوصفة دي ان هي كلها على بعضها بمضرب اليدوي او بمضرب البيض. انا صراحة مش هشتغل النهاردة باي حاجة غير بالويسك او المضرب اليدوي ده اهو. هنقلب الشوكولات قوي كده مع البيض اهو زي ما احنا شايفين كده اهو، حلو قوي قوي القوام ده. عندي بقى هنا 50 جرام زبدة مش مدوباها قوي، يا دوبك حطيتها في الميكروويف كده. اول ما لقيتها بدأت تفك كده من بعضها على طول شلتها وسبتها تسيح كلها مع بعضها. تمام، وهنقلب بقى شوية كده برضو لحد ما نمزج المكونات كلها مع بعضها. شايفين شايفين ازاي القالب عمال بيعمل البولة عمالة تلف معايا اهو، حلوة قوي قوي كده. عارفين فاضل لنا ايه؟ الدقيق وبس. طبعا الدقيق عندي لازم يكون منخول. انا عندي كوبايتين 2 من اللي هي كوباية الجرامات اللي هي دي. تمام، الكوباية المعيارية هحط منها 2 كوباية وبس. عايزه اقول لكم قد ايه البسكوت ده رائع جدا جدا جدا، وما فيش فيه اي حاجه خالص. تاخدي بقى مع فنجان شاي، الله، مع فنجان قهوه، الله الله الله، تحفه جدا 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 جدا. اهي معايا كده اول كوبايه، وهننخلها كده اهي. ومعايا كمان الكوبايه رقم 2 برضو ننخلها كده. عندي كمان نص معلقه من البيكنج باودر. تمام، وما ننساش طبعا رشه الملح. مش هحطها كلها لانها جت كتير، خلاص انا مش هحطها كلها. في المرحله دي بقى مش هستعمل الويسك، هستعمل المعلقه اللي كنت بفضي بيها الشوكليت، وهقلب بقى تقليبه حلوه كده وبس. خلاص، بسكوت سهل وجميل جدا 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 وهيعجبكم ان شاء الله، وبمكونات سهله جدا جدا جدا. طبعا عايزه اقول لكم مش هنعجن، احنا هنجمع العجينه كده اهوت لحد ما تبقى معانا عجينه ننفع نشكلها بايدينا. تمام، مش هحط اي حاجه تاني ان شاء الله. اذا حسينا، انا بقول اهو، اذا حسينا ان العجينه ناشفه معانا سيكه بسيطه، ممكن نحط لها معلقتين او معلقه بالمعلقه دي حليب، مش اكتر من كده، لان البسكوت اللي معايا ده ما فيهوش اي سوائل خالص خالص خالص. بس انا ان شاء الله مش هحتاج اي حاجه وهشكلها دلوقتي اهي. عايزه اقول لكم ريحه البسكوت فظيع جدا جدا جدا. هجمعها بقى بايديا اهو، مش هحتاج فيها اي حاجه تاني. عايزه اقول لكم العجينه رائعه فوق الرائعه، بجد بجد خطيره. يا رب ان شاء الله تجربوها وان شاء الله هتعجبكم جدا جدا جدا. عايزه اقول لكم كمان ان مقدار الكوبايتين دي حلوه قوي قوي قوي.
هيعمل لنا برضو كمية حلوة. وان شاء الله شوفوا انا مش بعجنها، انا بلمها بجيبها من فوق لتحت اهو، شايفين؟ عايزه اقول لكم ملمسها عاجبني جدا جدا جدا. اهي حبايبي زي ما احنا شايفين العجينه معايا خطيره ما شاء الله عليها اهي. هسيبها بقى كده ترتاح في التلاجة ربع ساعه على ما الزبده تمسك مع بعضها كده تاني، تمام؟ وبعد كده نرجع مع بعضينا ونشكلها. عايزه اقول لكم تشكيلها سهل جدا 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 جدا. شويه وارجع لكم على طول. العجينه بتاعتنا الجميله اهي بعد ما طلعت من التلاجة ارتاحت شويه اهي. شوفوا بقى التشكيل بتاعها. هنعمل كده، هنعمل كوره حلوه كده بنت حلال بنت ناس اهي. بصوا اهم حاجه نلمها كده على بعضها الاول قبل ما نعملها كوره، بحيث ان احنا نمنع منها التشققات خالص، لان طبعا احنا عارفين ان عجينه البسكوت بتبقى كده، تمام؟ اهي شايفين حلوه قوي قوي قوي. عندي بقى حبايبي الصينيه دي بتاعت، انا بقى جايباها كده بصراحه، انا جايباها للميني تارت الصغير اعملها فيه، بس انا المره دي هعملها على الظهريه بتاعتها، تمام؟ زي ما قلنا الكوره بتاعت العجينه طبعا مش هنحتاج نحط زبده تاني، خلاص العجينه فيها زبده كفايه. هنعملها كده اهو، شايفين؟ اهي ده شكل من الاشكال اللي احنا ممكن نعملها للعجينه بتاعتنا. هنعمل كل العجينه اللي معانا بالطريقه دي، يا اما مفيش الصينيه دي برضو عادي مفيش مشكله. هناخد برضو كوره اهي ونكورها في ايدينا كده اهوت. انا بقول لكم بحيث ان لو مفيش ده يبقى فيه ده، تمام؟ تمام اهي. ونعملها الكوره الجميله دي. وبتاعه العسل دي طبعا اكيد عندنا موجود في البيت، مش موجود عندنا منها اي معلقه خشب القاعده بتاعتها دي، تمام؟ هنعملها كده اهي. ايه رايكم؟ ما شاء الله تحفه اهي. ونحطها في الصينيه، ولكن انا النهارده هعملها كده في الصينيه بتاعتي دي. يبقى انا وريت لحضراتكم الطريقه دي والطريقه التانية. ممكن برضو في كمان طريقه عايزه اوريها لحضراتكم برضو، بحيث ان لو مفيش دي او مفيش الآلة دي برضو تمام عادي، برضو مفيش اي مشكله. هنعمل برضو كوره كده في ايدينا اهو اهو. احنا بنعمل بالحاجه اللي موجوده عندنا، مش محتاجين ان احنا نقعد نجيب حاجات مكلفه، لا اهو شايفين اهي اهي. ونحطها في الصينيه، في اي صينيه عندنا، تمام؟ يبقى انا كده عرفتكم النهارده كذا شكل للبسكوت اللي هنعمله مع بعضينا. هخلص بقى ان شاء الله كميه البسكوت اللي عندي دي، هحطها هنا كده في قلب القوالب دي. طبعا دي الظهريه او القاعده بتاعت الصينيه، الصينيه اساسا اهي، تمام؟ القاعده بتاعتها انا قلبتها كده اهو اهي، تمام؟ هخلص بقى الكميه بتاعتها كلها، وقبل ما ادخلها الفرن ان شاء الله هرجع لكم. زي ما احنا شايفين انا كده خلاص خلصت مقدار العجينه اللي معايا دي. هحطها دلوقتي في الفرن على درجه حراره 180 في الرف اللي في النص من 8 ل 10 دقايق ماكسيموم، مفيش اكتر من كده، ماشي؟ هخلصها ان شاء الله واوريها لكم هنزوقها بايه كمان بعد ما نخلصها ان شاء الله. حبايب قلبي زي ما احنا شايفين ما شاء الله طالعه جميله جدا جدا جدا. طبعا هي لسه طالعه من الفرن واستحاله ان انا اجي مكانها خالص خالص دلوقتي، بس انا عايزه اقول لكم على حاجه، هي ما شاء الله مش هتكون لازقه نهائي، انا بس هديها يعني ممكن نقول 3-4 ثواني بس كده تهدى، وبعد كده اطلعها لكم. بس انا ممكن اطلع واحده برضو دلوقتي اهي، بس نحاول ان احنا ما نلمسهاش وهي سخنه عشان ما تفرفتش مننا، تمام؟ ما شاء الله شايفين؟ طبعا هسيبها بقى تبرد خالص كده، مش هاجي ناحيتها، بس عايزه اقول لكم مقرمشه قوي، اسمعوا كده الله حلوه قوي.
هسيبها تبرد خالص وهحطها في الاكواب الورقيه، وبعد كده هنشوف هنزوقها مع بعضينا بايه. ممكن بقى طبعا نحط جبنه كريمه، ممكن نحط مربى، الحشوات بقى اللي تيجي على بالنا. تمام اهي. نحط بقى زبده اللوتس. عايزه اقول لكم بقى الكل انا عارفه هيسيبوا الشوكليت ويمسكوا في زبده اللوتس. تمام. هخلص بقى كل كميه البسكوت اللي عندي احشيها كلها، وبعد كده ان شاء الله اقدمها لكم. وكمان بصوص الكراميل عايزه اقول لكم تحفه جدا جدا جدا. بس طبعا هو سايل عشان انا الجو بقى عندي حر جدا، طبعا لازم نحطه في التلاجة. حبايب قلبي يكون معانا البسكوت بتاعنا الجميل السهل البسيط خلص. عملت مجموعه بحشوه زبده اللوتس، ومجموعه بالشوكليت بتاعت النوتيلا، ومجموعه تانية بصوص الكراميل. اتمنى ان شاء الله ان انتوا تجربوه ينول على رضاكم واعجابكم. اهم حاجه ما تنسونيش في اللايك وفي الشير وفي السبسكرايب، وكومنتاتكم الجميله اللي دايما بتسعدني. باي باي.